l'écran qui te connecte, s'il vous plaît, l'écran qui te connecte مع البي مع l'unité centrale بهذا الكابل VGA. الكابل VGA ولا كنقولوا له دي بي 15. هذا الكابل هذا كيجيب لنا ثلاثه ديال الاشارات اللي هما لو روج والفيغ والبلو. صافي، يعني ايماج متكونه من ثلاثه ديال لي كولور اللي هما فوندامونتال اللي هما الروج والفيغ والبلو. هاد ثلاثه ديال لي كولور خلطناهم كيعطيونا جميع لي كولور. باغ خلطنا الحمر والخضر كيعطينا كولور، خلطنا الفيغ مع لو روج يعطينا يعني هاد لي كولور ثلاثه هما اللي كيعطيوني هما اللي كيعطيوني ليماج. الوغ هاد لي كولور بيان سور يجي من لا كارت في جي ا. الوغ هنا كيكون واحد الكابل كيتكونيكتا هنايا كيتكونيكتا مع لا كارت. الوغ هاد لي سينيو هادو غيدوزو واحد السيركوي. شوفوا معايا هنا هاد السيركوي هذا كنسموه ديمولتيبليكسور. الوغ اش كيدير هاد السيركوي هذا؟ شوفوا معايا، كيدخل السينيال ديال لو روج، كيخرج لنا هنا 4 ديال السينيال ديال لو روج. فيغ كيخرج لي 4 ديال السينيال ديال الفيغ. كيدخل السينيال ديال البلو وكيخرج 4 ديال السينيال ديال البلو. صافي، وهاد لي سينيو كيمشيو ديريكتومون لاش لافيشور. غيمشيو لافيشور، يعني غيمشيو ديك لاناب ديال لافيشور، يعني هاد لي سينيو غيمشيو ديريكتومون هنا. صايي غيمشيو لاناب. عندي هنا بيان سور في لافيشور اللي حليناه داك النهار لقينا واحد لاكارت راكبه في لافيشور. اللي فيها دوك السماطو قلنا فيها دوك السيركويات ديال الجاز. صافي، هادوك السيركويات كيتاليمونطاو ب 3.3. يعني هنا غنلقاو هنا غنجيو هنا غنلقاو 3.3 طالعه ليكرون. صافي، 3.3 باش يتاليمونطاو دوك لي سيركوي باش يدوزو ليا لي سينيو روج فيغ بلو باش يتحكموا ليا في لي بيكسل. وي ديمولتيبليكسور سي ان سيركو انتيغري شاد مع الفيجيا. شاد مع الفيجيا وشاد مع هاد لانا. حنا غنشوفوا هادشي من بعد. صافي، غنكمل دابا. صافي، عندنا هنا السيركوي اخر اللي كنسميوه الميكرو كونترولر. هذاك هو اللي كيشدنا البروغرام كامل. هاد الميكرو كونترولر قلنا هو اللي فيه البروغرام. هاد الميكرو كونترول ضروري ما يكون حداه كوارتز. اش قلنا الكوارتز الدور ديالو هو كيديتيرميني لا فريكونس ولا لو طون. لا فريكونس ولا طون، يعني انا ملي كنشعل ليكرون الطون ملي كنشعل الطون كيكزيكيتي ديك لانستركسيون اللي عطيتو اوتوماتيكمون. هو ملي كيكزيكيتي ديك لانستركسيون كيعطي دي زوردر اخرين لدي سيركوي اخرين. الوغ هنا هاد الميكرو كونترول عنده كوارز، عنده في سي سي لاليمونطاسيون ديالو. كوارز باغ اكزومبل درت واحد المونتاج بالان او 555 واحد لوسيلاتور صوبتو السيركوي درتو معاه. الا بقيتو عاقلين واحد السيركوي سميتو ان او 555 خدمتو به ياك. الوغ هاد السيركوي هذا جيتو لاباد 6.2 باغ اكزومبل لاباد 6.2 هادو درتو فيهم كوندونساتور ودرتو هنا ريزيستانس، وهنا جيتو للطروا باغ اكزومبل درتو ريزيستانس ولاد ياك. بديتو كتبدل هاد الكوندو هاد الكليونطمون ديال لا ليد بحال كتكليونطي، فهمتي، كتبقاو تشعل. كل ما بدلتي هاد الكوندو ولا هاد الريزيستانس كل ما زادت السرعه، فهمتي. الوغ هاد الجوج هادو هما الكوارتز. يعني اش كيحددوا لي انا لا فريكونس، يعني لو طون ديال الكليونطمون هذا كل ما بدلتي هذا كل ما بدلتي لو طون ديال هذا سوا تعطلها. هذا دابا داكشي فيه داخل، فهمتيني، يعني فيه ريزيستانس لداخل وشنو كوندونساتور باش يحدد ديال لو طون. باغ اكزومبل نقولوا البيسي خدينا بيسي باغ اكزومبل فيه 2 جيجا ماشي بحال واحد البيسي فيه 6 جيجا. هذا اللي شعلتيه كيشعل في البلاصه ديال 6 جيجا اللي فيه باغ اكزومبل اي 3 ولا اي 7. هذاك اللي فيه غير بانتيوم 4 2 جيجا شعلتيه كيتعطل باش يديماري.
فهمتيني؟ يعني هذا الكوارت هو اللي كيحدد ليا لا فريكونس لا فيتاس. باغ اكزومبل ناخذ ريسيبتور نيميريك فيه غير الميجا هرتز. ريسيبتور نيميريك ملي كتشعل ريسيبتور نيميريك يلاه كيشعل اون شويه كيدير لاود كيشارجي البروغرام عاد كيعطيك لافيشاج في التلفازه. يعني الميجا هرتز يعني ضعيف، يعني لا فريكونس طايحه يعني لو طون طويل. هذا كل ما كانت لا فريكونس طالعه بالجيجا هرتز لو طون كيكون صغير. يعني كتشعل حاجه في البلاصه كتافيشي. فهمتيني؟ يعني الكوارز عنده علاقه بلا فيتاس. ملي كنهضر على الكيلو هرتز ولا الميجا هرتز ولا الجيجا هرتز كنهضر علاش على لا فيتاس. صافي لا فيتاس كيكون داخل الدرة. ها كيكون داخل الدرة تكون الكوارت داخل لاطوم لا. اي وراه هو مصوب من صافي. الوغ هنا هاد الكوارز هذا هو اللي كيحدد لي لو طون ديال الشونجمون ديال لي دوني. كيتسمى هذا كيتسمى كوارز. هاد السليك هو ميكرو كونترولر خصو يتاليمونطا وخصو يكون هاد الكوارز مزيان اوتوماتيكمون. اش كدير ملي كدوز ليه لاليمونطاسيون كيخرج ليا واحد لا طونسيون فين 3.3 كيخرجها فاش سويتش السبب ديال الشاي. السبب ديال الشاي حتى في التليفونات حتى في بيسي بورطابل عندنا نفس التخاوي. ملي كان اليمونطي بالتليفون باش نعرفوا الميكرو كنترول ديالو واش مزيان كنمشيو نعبروا في السيرفر ديال الشاي. وحتى في بيسي بورطابل حتى هو ملي كنديروا الضوء خصني نمشي نعبر في السويتش واش خارجه لا طونسيون ولا لا. صافي يعني نفس لو ترافاي. دابا هادشي غيسهل لنا لكل جيد. صافي. الوغ هنا اول حاجه عندي ملي كتدخل في سي سي كيكون كوارتز مزيان كنجي للسالوت ديال الباور. هذا غنسميوه السالوت ديال الباور. خصني يلقى فيه 3.3. السالوت ديال الموني حتى هو باغ اكزومبل حتى هو خصني يلقى فيه 3. كاع لي زانتريبتور خصني يلقى فيهم 3.3. الوغ اوتوماتيكمون هنا ملي كندير الضو كتشعل لي التيموان باغ اكزومبل اورانج. التيموان اورانج كتعني ان الباور راه محدود. بيان سور انت ملي كتشعل الاكران كدير لي الضو كتبان لك واحد التيموان اورانج ياك. ملي كنوركو على الساروت كتولي فيغ. كاين ولا لا؟ ولا ملي كتشعل لينيتي سونطرال داك التيموان اورانج كيولي فيغ كيتبدل. يعني راه السينيال راه جا من لينيتي سونطرال. تشعل لينيتي سونطرال كتبدل اللون ديال التيموان. صافي. الوغ هنا هذا التيموان اورانج هنا عندي لاد اخرى تيموان فيغ. امتى سيفو بلي امتى كيولي هذا تيموان فيغ؟ يعني راه في فونكسيون ليكرون حتى الباور كيتسد. حتى كنسدو هاد السالوت ديال الباور. صافي. حتى هنا شكون اللي ما فهمش حدنا هاد السيركوي ميكرو كنترول فيه داخل واحد البروغرام. هاد البروغرام الى هو البروغرام اللي مكتوب فيه الى 3.3 تحولات من 3.3 ل 0 كيقول لي شعل لي الليد فاهم. لا دابا هنا هذا هو السالوت ديال الشاي. هذا هو الباور. هنا فيه 3.3 فولت وهنا لا ماس 0 فولت. صافي. دابا انت الا وركت على هذا السالوت شحال غتولي عندي هنا؟ غتولي 0 فولت. شحال كانت؟ 3.3. الا وركت على ولات 0 يعني راه وركت على السالوت زاد السالوت. عطيتي له الكيسيون بان يعني في حاله انا دابا عندي الاكران جيت عبرت السويتش. شو معايا؟ جيت عبرت السويتش لقيت فيه 3.3. سديت السويتش بقى 3.3. اش كايني؟ بان السويتش خسر مشى وكيوقع تيطيح اون بان لا في التليفونات لا في بيسي بورطابل كيطيح هذا السويتش اون بان. يعني باش تشعل طفي اوتوماتيكمون البيسي راه فيه 3.3 ولكن كتورك على السويتش كتبقى 3.3. يعني هنا خصني نبدل غير هاد لا توش ديال الشيء. لا قال لي باك ديالو باش بعدا يعطيني بان راه السالوت ديال الشاي. السالوت اللي في التليفونات ولا اللي في هادي ها ندوزوه ديريكت ماشي كاين هنا. ها هو. الوغ هنا عندي هذا السالوت ديال الشاي. ها هو هذا ديال الشاي. هذا السالوت هذا فيه جوج ديال لي بار. فيه هاد لاباط هادي وفيه هاد لاباط هادي. وحده غتلقى فيها 0 فولت وحده غتلقى فيها 3.3 فولت. صافي. هاد السالوت هادي الا كانت محلوله غتكون هي 3.3. الا كانت مسدوده هاد 3.3 غتنزل للزيرو. شحال ولا عندك هنا؟
زيرو كنديرو تنعبرو داز ها؟ حيت حنا غنديرو هادشي حيت اللي ديريكتومون مع لا ماس يعني الزيرو يعني لا ماس غطلع الا درنا بينو وبين لا ماشين ريزيستونس ما تبقاش تطلع ديك الزيرو ما تبقاش تطلع الزيرو يعني ما درنا حيدنا درنا السوس ما تلقاش الزيرو درنا اللي غتشعل درنا اللي تغتشعل اش قلنا دابا هاد الساروت هذا شو معاه الساروت ديال الشاي راه هادشي غادي نعبروه دابا غير باش تفهموا ماشي راه غنديروه براتيك غنعبروا في بات غنلقاو فيها زيرو وبات غنلقاو فيها 3.3 ملي غنوريك على الساروت غتولي زيرو ديك اللي كانت فيها 3.3 غتولي فيها زيرو علاش ولات فيها زيرو لا ماس طلعت لان لا ماس طلعت هاد السيركوي هذا الا كانت 3.3 الا كانت 3.3 ولات زيرو كيعرفك بانك بغيتي تشعل ليكرون بغيتي تشعل اش كيدير هذه كتكون شاعله اورانج كتولي شاعله هذه فيغ او بيان سور غيطلع لك لافيشاج غيطلع لك ليكرون غادي تشعل داك الميساج ديال باد سينيال ولا غيطلع لك بات سينيال الا ما كانتش راكبه مع ليكرون طلع لك بات سينيال ولا كانت شاعله مع ليكرون غتعطيك ليماج نورمالمون لوجيك ملي كنسدو واحد السيركوي لا لوجيك اش كتقول صافي دير لي اكتيفي يعني ما كيكونش نورمالمون فيه زيرو بالنسبه لهاد دابا الالكتريسيتي ديال زيرو صافي دير لي ساتوري بحال هكا واحد السيركل كانت محلوله وسديناها ولات ساتوري صافي ديزا ديزا لوجيك ديالنا هاد. ديالنا ماشي ديال فهمتي شنو نقول يعني بحال هكا إلا تيقول سدينا سيركوي ما خاصش تبقى نورمالمون داز يعني الدوديز خاصك تعبر خاصك تلقى ثلاثه ماشي زيرو لا ولكن راه هنا غدا لاماس هذا لا ماس حيت غدا لاماس دابا لا دابا كما قال عبد القادر دابا كون كانت هنا 3.3 وكاين هنا سويتش وهنا كاينه ريزيستونس بحال هكا وهنا كاين سيروت كاين 3.3 واخا تسدو دابا هنا غنلقى زيرو في هذا البوان غنلقى زيرو فوق ولكن الا سديت غتولي ديزا 3.3 3.3 هادشي اللي غتهضر لي عليه انت هنا العكس في السيروت دايرين العكس دايرين هنا هاد الانتيبيتور ما كاين لا ريزيستونس لا والو غادي ديريكت لاماس يعني هاد الثلاثه غتنزل لاماس غتولي زيرو فهمتيني هنا هاد السيركوي هذا الميكرو كونترولور ملي كتفاري ليه لا طونسيون من 3.3 زيرو المره الاولى كيعرفك بانك راه بغيتي تشعل ليكرون وركتي عليها المره الثانيه كتعرف بانك راه بغيتي تطفي ديما كيعطي العكس ديال داكشي اللي عنده فهمتي كيعطيك بان بغيتي تطفي ليكرون وكاينه واحد الفاريابل اللي غنقراوها من بعد على هاد تطفي المره الاولى تطفي المره الثانيه سميتها فور بور فهمتي اللي غنشوفوها من بعد اللي غنشوفوها في الاردوينو فهمتي حنا ندخلوا دابا البروغراماسيون المهم هاد السيركوي الا فاريتي ليه 3.3 للزيرو كيعرفك غادي تشعل يشعل لك هذه وركتي على 3.3 المره الثانيه كيطفي هذه ويشعل هذه صافي فهمنا الوغ هنا هاد السيركوي اش كيدير هاد 3.3 فولت غادا الترانزستور هذا الان ترانزستور باغ اكزومبل ترانزستور هذا السلك 3.3 جاي من لاليمونطاسيون لا جايه من لاليمونطاسيون الوغ هنا هاد 3.3 جايه من لاليمونطاسيون هنا ريزيستانس وجاي لهنا هاد البين هاد لابروش صافي هاد البين هادي اش غادي دير ترانزستور هاد لابين هادي غتعطي واحد الكورون هنا غيدخل لا باز اش يوقع الترانزستور غيتسد ويدوز لك 3.3 الا وركتي على هاد الساروت غيخرج الكورون في لاباز ديال هذا واحد الكورون غيخرج من السيركوي غيمشي لاباز ديال هذا هاد 3.3 اللي عبرنا هنا في الاول وكان الساروت طافي ما شعلتوش غنجي لهاد لابروش هاد الثلاثه اللي بلاصه كنعبر فيهم غنلقى الزيرو ولكن اوتوماتيكمون نورك على هاد الساروت هاد 3.3 غتنزل مع ليميتور وتخرج من الكوليكتور غتمشي ديريكتومون ما تي امبليفيا ما هو لا والو غاديرها انتريبتور دايرينها انتريبتور يعني الوقت الا انت طافي ليكرون ما تدخلش ديك لاتونسيون ما تكونش ان شارج لابروش ما غتكومونديش الا كان محلول يعني هنا غنلقى الزيرو يعني ما خداماش فهمتي الكورون ما خارجش صافي يعني امتى هاد لاتونسيون كتدخل هاد الكورون امتى كيخرج من هاد لابين هادي من هاد لابروش باش تمشي للطونسور باش يتسد باش يدوز لافيشور الا وركتي على الساروت كتورك على هاد الساروت عاد كتخرج هاد لاتونسيون كيزيد هاد الترانزستور عاوتاني عندي واحد لابروش غتمشي هنا باغ اكزومبل عندي ديك لاكارت اللي فيها لي تي اش تي كارت اللي فيها تي اش شنو هي تي اش تي هو واحد الترانسفورماتور كيخرج واحد لاطري هو الطونسيون باش اليمونتي ليا البولات دوك البولات اللي حيدتو لهم الخيوطه ديالهم البولات الو هادوك النيو حتى هي هدف
حتى هنا كاين عندي واحد لابيل هنا فيها ريزيستونس ترانزستور. شحال مخرج؟ باغ اكزومبل عندي 5 فولت هنا، 5 فولت داخله 5 فولت وغتخرج وغتمشي ديريكتومون تكوموندي لي هاد لاباط هادي غنسميها اون اوف صافي. تا هو تاني الوغ هنا كاينه 5 فولت هنا 5 فولت. ملي انا غنوريك على هاد الساروت هنا غتكون زيرو، ملي غنوريك على هاد الساروت غتولي 5 فولت فهمتيني. ملي غتولي 5 فولت هاد البولات هادو غادي يشعلوا، يعني هاد التيار شي غتخرج ليها لا طونسيون وغتشعل صافي. ها لا لي نيون دوك البولات الطوال اللي شنا هادوك الطوال. ها لا ماشي 5 فولت راه كاينه دابا شوف 5 فولت كتكوموندي كتكوموندي. كاين واحد السيركو هنا ملي كتوصلوا هاد 5 فولت 5 فولت اوتوماتيكمون كاينه واحد لا طونسيون داخله ليه، هو عاوتاني من غير هادي داخله ليه 12 فولت. 12 فولت فهمتي. وهاد 12 فولت هي اللي كدوز واحد لي تي اش وكديمار. حنا ما كتهمناش دابا هاد لاكارت هادي ما بغيناش سميتو، اللي كيهمنا هما هاد هذيك 5 فولت هذيك منين غادي ناخذها منين جايه؟ من لاليمونطاسيون. الوغ دابا بالنسبه لهاد 5 فولت راه تقدر تكون 3.3 على حسب الديمونسيون ديال ليكرون. واش كاينه 3.3 فولت وكاينه 5 فولت؟ من خارجه من لاليمونطاسيون ماشي كلشي كتعطي ديميتيبليكسور عنده علاقه لي كولور الصوره. راه كاين تما. لا غنشوفوا في لاكارت دابا وانا نفهموا شويه بان عندنا شوف كاين لاكارت اللي غنلقاو فيها دو سيركوي، واحد هنا وواحد هنا، وكاين لاكارت شوفوا معايا كاين لاكارت اللي غنلقاو هاد دو سيركوي في سيركوي واحد فهمتيني. وعاد كاين واحد السيركوي كنسميوه برون، سيركوي اخر صغير فيه 8 ديال لي باب. هذا سي ان سيركوي دو ميموار. اش بغيت نهضر معكم باش تقولوا لي فين هذا باش نوريكم صافي. هذا السيركوي دو ميموار انت باغ اكزومبل مشيتي ليكرون زدتي في ليكليراج، زدتي في الضوء ولا زدتي في الكولور، داكشي كيتخبى في هذا السيركوي هذا كيتصوفكاردا في هذا السيركوي. اللي كيكون في لارام ديال البيسي. لا هذا سي ان بروم روم سي ان روم هذا فهمتيني. ما كيتمحاش. باغ اكزومبل في التلفازه، باغ اكزومبل ناخذ ان اكزومبل في التلفازه كنت كنتفرج باغ اكزومبل في الدوزيام دايره في الدو، تفتش التلفازه شعلتها كنلقاها باقا في الدو، زدت في الفوليوم ولا زدت في الكولور ولا شي حاجه داكشي اللي خليته كيبقى. يعني كاين عندي واحد السيركو سميتو سيركوي ميموار. هذا الميكرو كونترولور هو اللي كنخدموا معاه حنا بليتوش، كنكومونديو باش يدير لنا دي تخاف فهمتي. هذا عنده علاقه هو اللي كيطريطي ليا لي سينيو ديال لي كولور صافي. غنوقفوا حد هنا باش نشوفوا هادشي سور كارت، عاد نزيد نشرح لكم مزيان صافي. حلوا لي دابا هاد لاكارت. الو عندي هنا دو كارت ديفيرونس وبجوجهم كيديروا نفس الغول. هادي ايكرون هادي ايكرون. الو الا جينا شفنا لي سيركوي هنا كاين الميكرو كونترولور بوحدو والديميتيبليكسور والسيركوي دو ميموار ها وحده. السيركوي دو ميموار ديميتيبليكسور ميكرو كونترولور، يعني هنا كاين 3 ديال لي سيركوي. جينا لهاد لاكارت كاين سيركو واحد كبير بيان سور ديما ديميتيبليكسور دي ميكرو كونترول تيكونوا كبار. هنا هاد الجوج هادو مجموعين في سيركو واحد اللي هو هذا، يعني هذا الميكرو كونترولور والديميتيبليكسور. يعني هاد السيركو هذا فيه داخل الديميتيبليكسور والميكرو كونترولور وكيديروا نفس لي طاش. حتى هو هذا كيدخل لي سينيو من الفيجيا ويخرجهم مع ليكرون. دابا هادو هما اللي قلنا لي غوج ولي فيغ والبلو، هما هادو اللي خارجين منهم. وهنا داخلين من هنا الغوج والفيغ والبلو، حتى هذا داخلين لي سينيو من هنا وخارجين من هنا. وعنده ناب كتمشي لي توش وغدا اللي غدا هاد سميتو ديال تي اش لا كوموند ديال تي اش. يعني عندنا نفس لوغون. الكوارتز ديما ميطال. شوف الكوارتز ديما هذا اللي ميطال الحديد راه مكتوبه فيه لا فريكونس ديالو. باغ اكزومبل هذا مكتوبه فيه 12000 كيلو هرتز. هذا فيه 4.3 ميجا هرتز. هذا هو ديال الحديد صافي. هذا هو الكوارتز. ها ياك شحال عندكم كوارتز؟ شحال